واش الدراري، السلام عليكم. الفيديو الثالث من برنامج اخبار فراسكم خدم عقلك. الفيديو ديال اليوم الدراري على مكمل كرياتين. بزاف ديال الدراري سولوني كيفاش طريقه الاستعمال ديالو. اليوم غادي نجاوبكم كاملين ونعطيكم طريقه استعمال صحيحه. هذا راه ماشي شي مكمل سحري ولا دراري، كلمة مكمل غير واحد شوية غير كيكمل لك واحد النسبة قليله في داكشي اللي باغي توصل ليه انت، كيعطيك شوية ديال la force باش تدفع الثقل، شي حاجة اخرى ما كايناش. هذا كيدفع الماء تحت ال muscle، يعني الا بغيتي تستعملو خاصك تكون ضارب تقريبا شهر شهرين في la salle عاد يمكن لك تاخذو. بالنسبة لطريقه الاستعمال، الا بغيتي دير la charge تاخذ 4 سكوبات في النهار، قسمهم على النهار ديالك. هذه المدة ديال سيمانه. ملي غادي دوز ديك المدة ديال سيمانه غادي تبقى غادي ب scoop وحده في النهار كامل، تاخذها وقتاش ما بغيتي، ما كاينش اشكال. في الصباح، في عشية، نورا l'entraînement، قبل l'entraînement، اللي عجبك. سكوبه وحده اللي غتبقى تدخل. انا نهار خديتو شفتو النتيجة اللي كنت وصلت ليها ملي كنت كنتريني. دابا انا حابس، النتيجة اللي كنت وصلت لها نتيجة زوينة يعني، وكنت كناخذ غير سكوبه وحده، ما درت لا charge لا والو، دخلت على نيشان بسكوبه وحده في النهار. وانا كنصحكم يعني بلا ما ديروا la charge، دخل على نيشان سكوبه وحده، تقريبا غادي تشوف النتيجة في مده قصيرة. وهذا هو مكمل الكرياتين.